بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها وتب علينا توبة نصوحا واجعلنا من عبادك الصالحين وارزقنا الإخلاص في القول والعمل والثبات على دينك حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعلنا من أهله الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه واقض ديوننا ويسر أمورنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المؤمنين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتنا. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق وألف بين قلوبهم وانصرهم على أعدائهم واجعلهم من المتمسكين بالكتاب والسنة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنظر إلى وجهك الكريم
ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. اللهم تقبل منا دعاءنا وعبادتنا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها، وتب علينا توبة نصوحا واجعلنا من عبادك الصالحين، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل والثبات على دينك حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا من أهله الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، واقض ديوننا ويسر أمورنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المؤمنين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن
شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتنا. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق، وألف بين قلوبهم، وانصرهم على أعدائهم، واجعلهم من المتمسكين بالكتاب والسنة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنظر إلى وجهك الكريم ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. اللهم تقبل منا دعاءنا وعبادتنا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، وتب علينا توبة نصوحا، واجعلنا من عبادك الصالحين، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، والثبات على دينك حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا من أهله الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا،
وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، واقض ديوننا ويسر أمورنا، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المؤمنين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتنا. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق، وألف بين قلوبهم، وانصرهم على أعدائهم، واجعلهم من المتمسكين بالكتاب والسنة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنظر إلى وجهك الكريم ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. اللهم تقبل منا دعاءنا وعبادتنا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، وتب علينا توبة نصوحا، واجعلنا من عبادك الصالحين، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل والثبات على دينك حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما
قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا من أهله الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، واقض ديوننا ويسر أمورنا، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المؤمنين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتنا. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق، وألف بين قلوبهم، وانصرهم على أعدائهم، واجعلهم من المتمسكين بالكتاب والسنة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنظر إلى وجهك الكريم ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. اللهم تقبل منا دعاءنا وعبادتنا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.